هذه يا ساتر الدنيا انعدمت. شوف الرايه شفتها في حياتي. ما شاء الله. كم سنه كابتن طيران؟ اخر مره شفت حاجه كانت شبه كده 1982. انت كم سنه طيران؟ ايوه من سنه 79. يا ساتر اول مره شفت حاجه زي كده. هذا الان الرايه معدومه الرايه. تتصور كمان. يا اخوان الصباح في عراق. السلام عليكم. الساعة 9:52 مدينة العرعر، 28/7/1442 للهجرة. الغبار قوي، رياح قوية.